السلام عليكم ورحمة الله. تحية الإخوة والأخوات. هاد لا فيديو غادي تكون مخصصة فقط لي فورمول اللي كيكونوا عندنا في لا لوجيستيك. فغادي نبداو أولا واحد التذكير بلي زانكوتيرم. ففي لي زانكوتيرم بالنسبة لإكس ووركس كيكون عندنا لا فالور د لا مارشانديز بلس لومبالاج ديالها. الاستثناء اللي نقدروا نشوفوا في لا فالور د لا مارشانديز سولون ليكس ووركس هو الا ما عطاوكش لا فالور عطاوك لومبالاج، ولكن كيعطوك مثلا كيقول لك القيمه ديال اون مارشانديز هي 30000 درهم كمثال، وكيقول لك لو كود غوفيان ديال هاد لا مارشانديز ايت ايغال 20%، او لا لو بينيفيس ديال لو فوندور هو 20%. فكنشد 30000 درهم كنضربها في 20%، شحال كتعطيني؟ كتعطيني 6000 درهم. يعني باش نلقى لو بري اكس ووركس فكنشد 30000 درهم اللي هو القيمه ديال هاد لا مارشانديز، والربح اولا لو كو ديال لو بينيفيس باردون اللي هو 6000 درهم، فكيعطيني 36000 درهم. هاد 36000 درهم فيها 30000 درهم اللي هو لو كود غوفيان تكلفه تاع الانتاج، و 6000 درهم ديال لو فوندور ديال الربح ديالو. فديما ليكس ووركس كتكون فيه لا فالور القيمه ديال السلعه زائد لومبالاج ديالها. الاف سي ا كنشدو ليكس ووركس، يعني المونطو اللي خرج لينا هنا 36000 درهم مثلا، كنزيدو ليه البري اشومينمون. البري اشومينمون هو اننا شارجينا السلعه مثلا في ان كاميون وغادي ندوها للبلاصه فين غادي تمشي لديك الدوله، اما البور اما لايروبور، يعني اما المحطه ديال اما المطار اما الميناء، اما نقدروا ندوها بان كاميون مباشره حتى لديك الدوله. لي فري ترونزيتير هو اللي كيدير لينا الاجراءات ديال الديوانه. لو شارجمون هنا مقصود به الشارجمون السلعه في الكونتنر او لا لومبوطاج، كما نقدروا نقصدوا به الشارجمون ديال الكونتنر في لو كاميون. لو ديدوانيومون على الاكسبور، دونك هذا لو ديدوانيومون على الاكسبور فهو مرتبط بلي فري ترونزيتير. لو فاز دابا انتبهوا، هاد لو فاز فكيكون عندنا فقط في الماريتيم، ما كنشوفوهش في لايغيا وما كنشوفوهش في الغوتي. عندك الفاز والفوب والسي اف ار ولو سيف ها هما، فهادو كنشوفوهم في الماريتيم. دونك الفاز ايت ايغال ليف سي ا، هادشي اللي عندنا هنا كله زائد لو ديشارجمون اولا ديشارجمون اولا الميزاكي. ولكن الميزاكي انتبهوا الديبار ماشي لاريفي، حيت كيكون عندنا واحد الميزاكي في لاريفي. بالنسبه للفوب فالفوب ايتيغال لو فاب لو فاز بلس الميزافوب، اما كتسمى ميزافوب اولا كتسمى امباركمون اولا كتسمى شارجمون دو كونتنر او نافير. ففي الامتحان تقدر تلقى اما ميزافوب امباركمون اولا شارجمون د لا مارشانديز او نافير. بالنسبه للانكوتيرم تاع السي اف ار هو اللي كنخلصوا فيه لو فخيت باش غادي تمشي السلعه في الباطو، كيساوي الفوب بلس ترونسبور برينسيبال. والكالكول ديال الفريط راه كتعرفوه بيان سور شفناه. هنا سي بي تي، هاد السي بي تي بحال السي اف ار، غير السي اف ار ان انكوتيرم خاص بالماريتيم، السي بي تي كيكون في لايغيان وفي الغوتي. لو سيف هو لاسيورونس، هنا دايرينها موا بون فورمول ديال 100 فوا سي بي تي على 100. بون انا هاد لا فورمول ما كنخدمش بها، كنخدمو اون اوتر فورمول اللي ما كتختارش عليها بزاف واللي شفناها في التمرين، واللي هي لو سيف تنقاد هادشي. لو سيف ايتيغال سي اف ار على 1 ناقص لوطو ديال لا بريم assurance فوا pourcentage ديال الماجوراسيون سيف. نديرو حنا غير pourcentage سيف. دونك هذه هي القاعده باش كنحسبو لو سيف. هنا هاد لوطو ديال لا بريم فكيكون مثلا 0.9%، يقدر يكون 1% على حسب شنو عطاونا في التمرين. وهاد لو سيف فقلنا ديجا انه الا تعطانا في التمرين باردون الا تعطانا 5
بورسون فكنديرو 1.05 تعطانا 10%، فكنديرو 1.10 تعطانا 15%، فكنديرو 1.15، وإلا تعطانا 20% فكنديرو 1.20، وغالبا كيكون بين 10 و 20، فإما كيعطوك 10% 15 أو 20%، يعني ما كيخرجوش على هاد لي طو. دونك هذا هو لو سيف. لا ميم شوز بالنسبة لايغيان اي الغوتيي، فاش كنقولو سي اي بي est égal CPT، là واحد ناقص نفس الشيء لوطو فوا سي اي بي ماجوري. بالنسبة لا بريم داسيغونس نعاود نذكر بها، بريم داسيغونس est égal سيف، فاش كيخرج لينا هاد لو سيف كنقصو منو لو سي اف ار القيمه ديال السلعه باش مشات للباطو، باش كيعطينا البريم داسيورونس اللي غادي يخلص الفوندور لا كومباني داسيورونس. هادي في الماريتيم، دونك هادي في الماريتيم. بالنسبه للغوتيي سي اي بي، والغوتيي ولا ايغيان سي اي بي موان سي بي تي، فكيعطينا بريم داسيورونس بالنسبه لايغيان اي الغوتيي. اذا نكملو. بالنسبه لو دات ننتبهوا معايا حيت الاخوان كيسولوا بزاف. لو دات est égal لو سيب بلس لو ديباركمون، كيتسمى لو ديباركمون، نقدروا نقولوا حتى لو ديشارجمون اكي، و عندنا باساج بورتويير او لا مانيتونسيون بورتويير، كتكون في الدات لو داب في لو دات بلس لو شارجمون، يعني لو شارجمون دو كونتنر في النافير وكيكون فيه البوست اشومينمون. لو داب فكيكون فيه دي ا بي بلس دي دوانيومون ا لامبور. دونك هادو هما لي زانكوتيرم، هادشي اللي عندنا بشكل عام. غادي نجيو دابا لي فورمول. هنا الكالكول داسيورونس راني شرحتها بطريقه اخرى اللي كنخدموا بها بزاف. بالنسبه للكالكول دو فريت، فحنا كنعرفوا ان لو فريت، نكبر شويه، le frais de base est égal au taux de frais fois l'unité payante. هادشي شفناه ديجا في لي زيكزارسيس. كنشوفوا الا كان لو باف فلو taux de baf fois le frais de base, ou le frais corrigé est égal au frais de base plus le résultat de baf. فمثلا الا عندي واحد السلعه لو فري دو باز ديالها 36000 درهم و لو باف 5%، فكندير فوا 5%، شحال كتخرج ليا 1800. كنعاود كنزيدها دونك 1800، كنعاود كنزيدها ل 36000، شحال كتعطيني 37800. فوالا. و لو كاف طو دو كاف فوا لو فري كوريجي. نفرضوا انه عطاوك في لي زيكزامان قال لك لو كاف تزاد عاوتاني 5%، فكنعاودو نديرو هاد المونطون فوا 5%، خرجت لنا 1890. كنزيدها لهاد 37800. في حالة عطاوك مثلا ناقص، يعني مثلا عطاوك لو كاف او لو باف ناقص 5%، فكتنقص ماشي كتزيد. على اي سي بون. لو فري توتال est égal لو فري دو باز بلس لو باف بلس لو كاف. دونك هادي ما عندناش فيها اشكال. غادي نجيو دابا للكالكول droit de douane. Si la marchandise assortie du Maroc vers l'export, le CIF fois le taux de déclaration de droit de douane est égal total droit de douane. Donc total droit de douane plus CIF fois TVA est égal dette douanière. هذه بالنسبة la dette douanière. Si la marchandise est importée vers le Maroc, le date fois le taux de droit de douane تساوي total de droit de douane. Total droit de douane plus le date fois TVA est égal la dette douanière. إذا هنا نفرقوا، حيت كان واحد الخلاف كبير يعني بين الإخوان. بالنسبة إلا كانت السلعة مصدرة من المغرب على برا، فكنحسبوا فقط لو سيف فوا لو طو دو دروا دو دوان. في حالة كانت امبورتية فكنحسبوا لو دات
فوا لو طو دو دروا دو دوان، كي اما كنسموه دروا دو دوان اولا كنسموه لا فالور ديكلاري. الدروا دو دوان اولا الفالور اون دوان اولا كتسمى عاوتاني الفالور ديكلاري est égal le CIF ou bien la valeur de la marchandise plus le déchargement ou accounage. Droit de douane est égal valeur déclarée اللي هي هذه fois l'auto. Au taxe parafiscale est égal valeur déclarée fois l'auto. Assiette TVA est égal valeur déclarée plus droit de douane plus taxe parafiscale. La TVA est égale assiette TVA fois l'auto. دونك هنا ديري لينا قاعده كاين خلاف واش غادي ندخلو لا تاكس بارافيسكال في التيفيا ولا ما غندخلوهاش، ولكن حسب ما شفت انا في التصحيح ديال الامتحان ديال 2015 لا بروميير فاريونت، فالتصحيح اللي جا من المديريه ديال التكوين المهني ما دخلش لا تاكس بارافيسكال في التيفيا، داروا فقط في التيفيا الفالور ديكلاري بلوس دروا دو دوان مضروبه في لوطو، يعني ما كانش واحد الادخال ديال لا تاكس بارافيسكال. اذا دابا غادي ندوزو نشوفو كيفاش كنحسبو الكريدي دونليفمون، ولكن نوضحو واحد الخطا اللي كاين في واحد لو دوكيمون اللي منتشر بين الطلبه. هنا مكتوب انه البريليفمون دو كريدي، نكبر شويه دونك جو في فير كوم سا. هنا مذكور ان البريليفمون كريدي d'enlèvement est égal droit de douane plus taxe parafiscale plus TVA plus l'auto. ما يمكنش دونك فوا لوطو ماشي بلس لوطو، فوا لوطو. ها حنا غادي نتاكدوا. هذا الكتاب ديال فضيلة الأستاذ السي حسين الشلاوي اللي هو مرجع في مادة لا لوجيستيك انترناسيونال. دونك البريليفمون crédit d'enlèvement est égal déclaration ou bien pardon droit de douane plus taxe parafiscale plus TVA مضروبة في لوطو. إذا نفهمو بعدا هاد البريليفمون كريدي دونليفمون شنو هي. انت خديتي السلعة ديالك ولكن ما غاديش تخلص إدارة الضرائب في لو ميم جور، يعني ما غاديش تخلصها او كونطون، ما عندكش مثلا الفلوس في ديك المدة اولا ما عندكش الفلوس ليكيد اولا كتسنى حتى يتفيرساو ليك الفلوس، فإدارة الديوانة كتعطيك الحق انك تاخذ السلعة ديالك وتخلي لها واحد الضمانة بنكية، واحد لو شاك فيه ديك لا صوم اللي غادي تخلص زائد المدة اللي غادي تأخر فيها على الخلاص. بيان سور إدارة الديوانة فاش كتخلص عندك في لي دروا دو دوان ديالها، وكتخلص عندك في لا تاكس بارافيسكال في حالة كانت، إلا ما كانتش ما غاديش ندخلوها بيان سور في التمرين، وكتخلص عندك في التيفيا. دونك هاد ثلاثة الأمور من المفترض أنك تخلصهم ليها في نفس النهار. نفرضوا حنا أنه دروا دو دوان هي 3000 درهم كمثال، والتاكس بارافيسكال هي 25 درهم، والتيفيا هي 270 درهم كمثال. شحال خرجت لنا 3295. داكور. Donc le crédit d'enlèvement, une facilité consiste à vous permettre d'enlever vos marchandises déclarées en importation, et ce avant l'acquittement de droits et taxes correspondants. La douane vous donne ainsi la possibilité de différer dans le temps le paiement des droits et taxes et autres sommes dues afférentes à vos opérations d'importation. En recourant au crédit d'enlèvement, vous pourrez tirer profit des avantages qu'il présente, à savoir des coûts financiers réduits, un crédit à des taux compétitifs, une trésorerie préservée, un différé de paiement pouvant aller de 15 à 180 jours, une précieuse économie de temps, une simplification des démarches administratives après des services douaniers. واخا دونك حسبنا حنا هذا الثمن فيه 3295 اللي فيه ديكلاراسيون دوانيير وفيه التيفيا وفيه تاكس بارافيسكال. نفرضوا اننا ما غاديش نخلصوا اداره الديوانه على 15 يوم، اذا في هذه الحاله غادي نضربوا هذا لو مونطون في
فاصلة 21 في المية. فشحال عطانا؟ عطانا 6.91 درهم. بيان سور عطانا ان بتي مونطون لانه العدد صغير. نفرضوا اننا حنا عندنا 300 الف درهم في الدروا دو دوان، نزيدو ليها الطاكس بارافيسكال 2800 درهم مثلا، نزيدو ليها تيفيا مثلا 74 الف درهم. شحال غتعطينا؟ 376,800. نفرضوا مثلا اننا تعطلنا 30 يوم، دونك غادي نضربوها في 0.41 في المية. فوالا عطاتنا 1544.88 درهم. هو بحال قلنا ديك الغرامه اللي غتزاد علينا حيت تاخرنا ما خلصناش اداره الضرائب في نفس اداره الديوانه في نفس النهار، واجلنا جوسكا 30 جور. دونك 15 jours c'est 0,21, 30 jours 0,41, 45 jours 0,62, 90 jours 1,24, 120 jours 1,65 et 180 jours c'est 2,47. فهادشي اللي كاين حسب لي طول اللي دايره اداره الجمارك.